يقول يا قلبي الطيب كفانا شوق ما ودك النام كافي علي عيني تدور على الدمعة عذر اللي تحسونه خطأ واللي تسوونه حرام خافوا من الله واستروني واكسبوا فيني أجر يا قلبي انتذرة وانا مليت من كثر الكلام اللي حلف ما يقدر يخليك خلاك وقدر راح وترك ذكرى وخذلان وتناهيد وملام وجوال فيه محادثة وصور وزجاجة عطر مرها لكن مروري ما هو مرور الكرام يا ما حلفت اني ما عاد امر واعود وامر يا اخي بلاش من الشهد ومن التعب ومن الغرام انسى لا تفضحني وتكسر هيبتي على كبر صحيح انا ماني بخاف الليل واخاف الظلام لكن بعد ما غاب صرت اخاف لا طال السهر صحيح انا حساس بس والله وعلي الحرام ما كنت اظن بيوم من الايام ببكي من صور تهشمت روحي واحس اني بقايا من احطام واحساسي انه ما درى عني موتني قهر شخصيتي تغيرت واشعر بحالة انفصام صرت انطوائي واتحاشى الناس واحب السفر صرت انطوائي واتحاشى الناس واحب السفر تعلق وتشبث بأي شيء حولك والسلام انقذني وتلاحق الباقي من سنين العمر يغني عن الحب ودروب الحب بعض الاهتمام مثل ما تغني عن قصيدة كاملة حبكة شطر سيل حبيبك من عيوني وقفل عيوني ونام عذرتك الليلة ولكن عقبها مالك عذر.